بزاف ديال الناس كيصيفطوا لي ميساجات وكيسولوني كيفاش ندفعوا اولا كيفاش نخدموا في الطوبيس. انا غنعاود لكم القصة ديالي كيفاش خدمت في الطوبيس باش تاخذوا منها عبره وتعرفوا كيفاش خدمت في الطوبيس. انا خديت البيرميات ديالي، عاوتاني مشيت دفعت، خديت البطاقة المهنية. علاش؟ حيت فاش مشيت سولت قالوا لي ضروري خصك ال permis ديال ال car معاه البطاقة المهنية، يعني الا ما كانتش عندك البطاقة المهنية بلا ما تمشي تدفع للطوبيس راه ما غيعيطوش لك، خاصك ضروري تكون عندك البطاقة المهنية. والبطاقه المهنية خصكم تردوا معها البال، راه فيها الخلاص ديال la CNSS، يعني الا ما كنتيش كتخلص la CNSS ديال البطاقة المهنية راه غيتجمعوا عليك الفلوس. هذه نقطة. نقطة ثانية هو انك من تبغي تمشي تدفع للطوبيس خاصك ضروري على الاقل واحد العام ولا عامين ديال التجربة في ميدان ديال السياقه ديال الحافلات. هادو هما النقاط اللي تقدر تدفع بهم الطوبيس باش تولي خدام في الطوبيس. الا ما كانوش عندك هاد النقاط راه ما غاديش يعيطوا لك، وراه بلا ما غاديش تمشي تخدم في الطوبيس. وكما تنقول في الفيديوهات ديالي القدام، كل ورزقه، يعني ما تعرف فين عندك الرزق وما تعرف فين كاين رزقك. توكل على الله ودير هاد الخطوات وسير دفع، وان شاء الله ما يكون غير الخير. وتحياتي لكم.